انسان ما تاديش، ما بقاش باغي البشر، باغي راحة البال. هذاك السيد باغي راحة البال. علاش كان خدام هنا مع السي محمد هنا في الطواليطات؟ كان خدام في الطواليطات. كان هو انسان دوز البلية بزاف، دوز البلية. هذاك من النوع اللي يضرب l'ampoule وكيدي معاه 12 مليون ال marché كريو. هو الانسان اللي من ايامات جدو وعمامو ناس محترمين وناس الحلال، كان اليوم دنيا وغدا اخرى. هادوك الناس عائلتهم قرايه، واعيين، ناضين، كيعرفوا الصلاة والدين، ما كاينش واحد فيهم بلي. هذاك السيد كان كيعلف الحشيش، كيعلف الكارو، كيعلف الشراب، كيعلف l'ampoule، كان كيضربو وكيمشي لل marché كريو، كيدي معاه 12 مليون، 14 مليون في جيبي. انا نشهد على هذاك السيد. انت باش من بعد. قالت لي حدا الداريه ديال 4 ايام وكينهج وهز ميكا، هز خنشه صفراء. فيها الزناوي. الله اعلم، ما كنعرفش. هز خنشه وكي جاب لي مع الدار ديالي. انا في حانوتي، انا بنتي ولد كنجيبها لحانوتي، هاهي كيقرب المغرب كيجيبوها ليا. يجيبها معاه. هذاك السيد يعني وليتي قال لي- كتخاف على اش بنتك؟ قال لهم؟ انت وليتي كتخاف على بنتك؟ ما كنخاف على بنتي حتى وقت هاد الواقعه. انا ما كنخاف من الله وامي وبا الحاج احمد والحاجة السعديه، ما معروفين في البلاد. سمعت خرجت واحد النهار مع 3 ديال الليل، كنصيبو بارك ليا هاد العتبة ضارب التام. هو. ضارب التام، قدو معايا، ضارب التام، شهود الدنيا شهود الاخرة. مع الحلة ديال الباب غادي عبد الرحمن الرجائي نجيب الكارو، وراه عبد الرحمن الرجائي يقول لكم هذاك السيد كيقول لكم البيضاوي راه ما كيخرجش من المحالو، كندخل قبل المغرب. علاش؟ مدوز ومجلوق ومدوز فرنسا العجب. دابا قول لي. هذاك السيد ما خرجت من الباب ديال الدار، ضربت عليه، قلت له سي العناني اش بالك دير هنا؟ ياك ما خاصك شي حاجه؟ قال لي لا لا، بارك بارك اولد الحاج احمد، ابارك اولد. سمعت الوليد معروفه. قال لي بارك اولد الحاج احمد، قال لي باغي نقتل القباح هذوك المجهدين، قال لي وفلتي ليا انت بغيت ندخل لداري، دخلت لداري سديت الباب، قال لي فلتي ليا انت، قال لي انت قبيح وباغي نتعدى عليك وباغي نقتلك. واش انت عمرك تخاصمتي مع حتى كيقول اللي كيقولوا الناس، قال لك اي واحد تخاصم معاه ولا تخالف هو وياه كيحلف عليه؟ هو قال للسيد، قال له هذاك ولد الحاج احمد دار لولادو وبوندونه غندير له عمرو، بغيتو يبقى قبيح بحالي. السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي ناس الحباب. غنخليكم مع هذا الفيديو هذا، ما تنساوش الخوت ال like وال partage باش ان شاء الله ديما نبقاو نحط لكم الجديد في هذه القناة، وكملوا الفيديو حتى الاخير. مزاب كاملة تشهد عليا، كندخل قبل المغرب لداري ياك، بعد ساعات الا خاصني كارو جوج، انا معروف ما كاينش لي اديني. خرجت واحد النهار مع 3 ديال الليل، كنصيبو بارك ليا هاد العتبة ضارب التام. هو. ضارب التام، قدو معايا، ضارب التام، شهود الدنيا شهود الاخرة. مع الحلة ديال الباب غادي عبد الرحمن الرجائي نجيب الكارو، وراه عبد الرحمن الرجائي يقول لكم هذاك السيد كيقول لكم البيضاوي راه ما كيخرجش من المحالو، كندخل قبل المغرب. علاش؟ مدوز ومجلوق ومدوز فرنسا العجب. دابا قول لي. هذاك السيد ما خرجت من الباب ديال الدار، ضربت عليه، قلت له سي العناني اش بالك دير هنا؟ ياك ما خاصك شي حاجه؟ قال لي لا لا، بارك بارك اولد الحاج احمد، ابارك اولد. سمعت الوليد معروفه. قال لي بارك اولد الحاج احمد، قال لي باغي نقتل القباح هذوك المجهدين، قال لي وفلتي ليا انت بغيت ندخل لداري، دخلت لداري سديت الباب، قال لي فلتي ليا انت، قال لي انت قبيح وباغي نتعدى عليك وباغي نقتلك. واش انت عمرك تخاصمتي مع حتى كيقول اللي كيقولوا الناس، قال لك اي واحد تخاصم معاه ولا تخالف هو وياه كيحلف عليه؟ هو قال للسيد، قال له هذاك ولد الحاج احمد دار لولادو وبوندونه غندير له عمرو، بغيتو يبقى قبيح بحالي. اليوم دنيا وغدا اخرى. هذاك السيد ما بيني وبينه الخير، ولد عائلة ومحترمه وعائلته، واش نقول لك، راه بواه راه خرج الفوتوكوبي ديال بواه، راه الدينار ديال بواه، بواه راه ما كيكيعش الراس. واخا، وانا نسولك واحد السؤال. وانت مع المتهم واش عمرك تخالفتي معاه ولا لا؟ قلت لك الوحيدة هي هابط ليا من حدا الحانوت سنين ملي كان عنده المحل في ال marché. ملي كان باقي كيبيع الخضرة. ما كيبيعش الخضره، كيبيع ال dessert، هو اللي كيفورني من ايامات باه وجدودو. قبل ما المحسن هو اللي كيفورني. قبل ما هو ما المحسن عندوش يبني هاد المراحل. هو ما عندوش الغرض بهاد الطواليت. قال لك. هذاك ما محتاج. انا خدام في الرباط، دابا الناس كيهضروا معايا في الرباط، دابا واش كاين شي واحد شي ولد واش مات؟ ولده مات. الله اعلم، انا عندي محل électricien، انا عشت دنيا الناس، نهضر معاهم نقول لهم la vérité. لا ما كاينش هذوك مشكل. الناس. لا بلاش بلاش، انا هذا عسكري ما عنديش حق نبان في الكاميرا دابا، حيت واش المشكل ولده déjà وقع ليه شي مشكل معاه؟ لا بلاتي معاه. ولدو اسيدي. لا بلاش، ولدو بلاش. كيقرا في الكلية ديال أيه، المحمديه. واش يكون هذا واش يعني قال السيد البارح هذاك الليله؟ قال السيد، قال لي انا ولدي بعيدته من البلية، كاين شي عقد هذاك السيد، عقدوا المجتمع. كيشدوا فيه، كيشدوا كلشي فيه. ناض ضده. كيعايروا، كيشدوا كلشي فيه ناض كذا. ضده. يعني خلقوا لي واحد ولا كتبان لي انت والاخر والاخر كتبان له لا شيء. يعني ولاو كانوا كيحكروا عليه. ديال التجار ديال البلاد، السلام عليكم. انا من الانسان ديال التجار ديال البلاد، والدي عندهم تاريخ وجدودي هما اللي مساهمين في سيدي في زاوية سيد الحاج تاغي، الزاوية ديال درب جوزيف. والدي وجدودي اللي مساهمين في هذه البلاد، وعندي الصور ديالهم انا باف غنشد. احنا شدولك، احنا شدولك، واخا صريف كيما كيفاش. حنا من التجار ديال البلاد اللي كنا الاولين، والدينا وجدودنا معروفين في البلاد، حنا معروفين في البلاد، التجار ديال البلاد سمعتنا معروفه، كلشي معروف. حنا كنخافوا من الله والوالدين. هاد الناس، هاد السيد راه ما كيعلم به الا الله. اش غنقولوا؟ هاد السيد انا برك ليا قبل رمضان وليل 27 برك ليا مع قرب يودن الفجر، خرج حاشاكم الله يعفو نجيب كارو، عارف راسي ما كاينش لي اديني، معروف في البلاد. يعني السلم والسلام بن حمد. الله يرضي عليك. لا مزاب معروفة في المسالة. لا لا، من شحال هادي مزاب وبن حنا معروفين، حنا معروفين، تاديني نقتلك. واخا ملي خرجت تجيب نحس الكارو. بالحقره نقتلك. ملي خرجت تجيب الكارو، كمل لينا اخويا. مع الهله ديال الباب ولادي ناعسين في الصاله، انا كنخرج سوكري باش ما نبرزش ولادي، كنصيبهم من تم الباندا شتو بارك عاد العتبة ديال الدار ديالي في درب جوجيف. كنخبي. لتم قلت له سعيد، انا حتى شايفو شفتو بنهار جلابية القهويه اللي لابس. قلت له سعيد مالك اخويا، اش وباغي تاكل باغي تشرب؟ قال لي ولد خالي احمد، حيت الوالد قبل ما يحج احتراماتي للاقليم سطات، جدي وجدودي معروفين في البلاد، احتراماتنا لينا والأمة محمد. قال لي لا ما خاصني والو. قلت له كتكمي يا سعيد؟ قال لي لا. هي فين غادي ولد خالي احمد؟ غادي عند عبد الرحمن الرجائي ندير واحد الكارو. قال لي الله يعفو. نتمنى هذا الفيديو هذا يكون عجبكم الخوت، ديال السيد اللي جار هذاك السفاح اللي قتل الناس الخوت عليها. ما نطولش عليكم، تحياتي لكم والله يكبر بكم، ديما ان شاء الله تنحط لكم الجديد.